عليكم السلام أحبتي. هذه أهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 889 وعنوانها تأصيل مفهوم المنكر. ما هو المنكر؟ من السهل أن تقول المنكر هو نقيض المعروف، يعني ما يتعرف الناس على أنه خير وعدل هو المعروف. يبقى بالتالي ما تنكره الفطرة الإسلامية الإنسانية النظيفة الصافية يكون هو المنكر، اللي هو ضد الخير وضد العدل. آه لكن هناك طبعا تداخل في مفهوم المنكر على حسب الاشتقاقات، واشتقاقات المنكر تتنوع حسب السياق. يعني نتكلم عن تأصيل مفهوم المنكر في القرآن الكريم، فنتتبعها في القرآن الكريم كالآتي. في المنكر بمعنى الاستغراب الممزوج بالخوف، يقول جل وعلا: لقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. سورة هود الآية 69 و70. يعني الرسل الملائكة التي راحت تبشر إبراهيم وزوجته بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب، وجاءت تقول له: نحن سنذهب إلى قوم لوط وندمرهم. راحوا له في شكل بشر، قالوا سلام عليكم، فقال لهم السلام وراح بسرعة، لأن الراجل الكريم جاء بعد مشوا وقربوا ليهم. فلما لقوهم مش بياكلوا خاف منهم، أن الراجل الكريم المفروض أن اللي يجي عنده ياكل يبقى إذا يأمن له. فربنا بيقول: فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم. فكلمة نكرة هنا من الاستنكار، اللي هو الخوف والاستغراب. ربنا سبحانه وتعالى برضو نفس القصة جاءت في سورة الذاريات وفي سورة الحجر. سورة الذاريات يقول: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. وفي سورة الحجر: فلما جاء لوط المرسلون قالوا إنكم قوم منكرون. يبقى هنا بقى الإنكار بمعنى الاستغراب المشوب بالخوف. يأتي المنكر بمعنى الاستفزاع، حاجة فظيعة يعني، وده في وصف الإهلاك والتعذيب الذي يصعب التعبير عنه باللسان العادي. يقول جل وعلا عن إهلاك الأمم السابقة: وكأن من قرية عتت عن أمن ربها فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. ده سورة الطلاق الآية 8. هنا بقى يعني الإنكار أو النكر بمعنى الاستفزاع. وفي وصف عذاب الآخرة قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم، يعني في وصف عذاب قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وفي وصف هول يوم البعث: فتولى عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر. الآية 6 من سورة القمر. فهنا استعمال لفظ المبالغة في وصف العذاب، لأن العذاب شديد ولا يمكن أن يعبر عنه إلا بصيغة المبالغة. فالنكر مش منكر. ونفس الاشتقاق نكر برضو يفيد الاستنكار والتحجير والاحتجاج والتنديد. فموسى عندما رأى الرجل الصالح يقتل الفتى صاح مستنكرا قال: أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. يعني جريمة نكرا. ويأتي اشتقاق من المنكر بمعنى الاستقباح، زي قول لقمان لابنه وهو يعظه: واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. يعني أنكر الأصوات يعني اللي هو يستحق الإنكار هو صوت الحمير. طبعا الحمير صوتهم وحش جدا، ويعني مش عايزين نقول ان بعض المطربين اليوم يقتربون من هذا. من إشاقات المنكر ما يأتي تعبيرا عن تغيير الشيء المتعارف عليه، يعني كقول سليمان عن عرش ملكة سبأ قال: نكروا لها عرشها. فهنا المنكر اللي هو تغيير الشيء المتعارف عليه.
ويأتي المنكر بمعنى مناقض للمعرفة العادية. فأنت لما تشوف واحد صديق ليك متنكر، يعني واخد صورة تانية، فده الوضع. فإخوة يوسف لما دخلوا عليه وهو عزيز لمصر، مش كانوا متصورين أن عزيز مصر هو أخوهم يوسف. فيقول سبحانه وتعالى: وجاء أخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. يعني مش ممكن يصدقوا ان عزيز مصر ده اللي جايين يعني يستجدونه في الطعام، ان هو ده اخوهم الذي القوا به من قبل في غيابات الجب. نخش بقى في المنكر في مجالات العقيده. فالكافرون يكذبون بالحق ويعتبرونه منكرا، وهو ده اللي احنا قلنا عليه قبل كده، ان المستبد يجعل المعروف منكرا والمنكر معروفا. فالمكذبون بالقرآن الكريم، المكذبون بأنه لا إله إلا الله، ينكرون القرآن وهو الحق. ربنا سبحانه وتعالى قال عن القرآن: وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. ده الأنبياء الآية 50. وربنا سبحانه وتعالى يعني ذكر كثيرا، ذكر يعني أكثر من مرة، إن الناس دي لما تتلى عليهم آيات الله يرفضونها. ومن ضمنها الآية 72 من سورة الحج: ويتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. أنا أتذكر وأنا لما كنت مدرس في قسم التاريخ في جامعة الأزهر، ودخلنا في موضوع جدلي حوالين القرآن، ويعني كانت ندوة في القسم، وقعدت يعني أستدل لهم بالقرآن ورأيت المنكر على وجوههم جميعا. فتذكرت قوله تعالى: وستلى على آياتنا وستلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. نفس الحكاية لما كنت بخطب بالناس منكرة وعايزة تقولني يعني يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. طبعا عكس المؤمن. المؤمن بقى يعني ربنا يقول يعني أفلا يؤمنون وإذا قرأ عليهم القرآن لا يسجدون. المؤمن حين يوعظ بالقرآن الكريم يسجد قلبه. ربنا سبحانه وتعالى يقول عن نعمة القرآن وإنكارهم لها: فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ده النحل الآية 82 83. ومن إنكارهم لآيات الله جل وعلا ربنا سبحانه وتعالى يقول لهم: ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. ده سورة غافر الآية 81. وهم ينكرون الرسل ويكذبونهم. حدث هذا مع قريش. ربنا قال عن خاتم النبيين: أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. ده سورة المؤمنون الآية 69. ليه؟ لأنهم عرفوا النبي محمدا قبل أن يكون نبيا، عرفوا أنه صادق وأنه أمين، وصحبوه في الزمان والمكان في ذلك الوقت. يعني يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني قال لهم: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة. يعني صاحبكم ده الذي صاحبتموه ليس مجنونا. هم اتهموه بالجنون واتهموه بالسحر. ربنا قال يعني ده صاحبكم، انتوا عارفينه. اجمعنا دلوقتي بقى لما يعظكم بالقرآن تنكرون القرآن. وبعدين طبعا هم ينكرون الله الواحد جل وعلا تعصبا لآلهتهم ولأوليائهم. والله جل وعلا وحده هو الولي المقصود بالعبادة والتقديس. إذا اتخذت معه وليا آخر أو اتخذت معه إلها آخر فأنت كده بعيد عن الحق. وربنا سبحانه وتعالى قال: إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. يعني ينكرون أنه لا إله إلا الله. ويقترن إنكارهم لله جل وعلا وحده بإنكارهم للقرآن الكريم. وهذا ما جاء في سورة الرعد الآية 36. يقول سبحانه وتعالى: والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وفي المقابل هناك إنكار إلهي
على الذين على المؤمنين الذين يقولون منكرا من القول وزورا، زي موضوع الظهار. واحد يقول لمراته يحرمها على نفسه أن يقول أنت علي كظهر أمي، ويحرمها على نفسه، ويحرم يعني العلاقة الجنسية بها. وربنا قال في هذا الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وأنهم لا يقولون منكرا من القول وزورا وأن الله العفو الغفور. المجادلة الآية 2. هنخش بعد كده يعني مش كل اشتقاقات المنكر داخلة في التحريم. ليس كل منكر محرما. هناك منكر محرم زي القتل، وهناك المنكر الواقع في دائرة الكفر الذي ينكر لا إله إلا الله، وهناك منكر من أكبر الكبائر كالبغي والظلم وقتل المستبد للأحرار وسرقة المستبد لأموال شعبه وتهريبها إلى الخارج كما يحدث الآن. ومن المنكر المحرم اللي هو استخدام السلفيين والإخوان الوهابيين لاسم الإسلام العظيم في الوصول للحكم. ولكن هناك منكر طبعا لا يدخل في دائرة الحلال والحرام، مثل صوت الحمير وصوت بعض المطربين في عصرنا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.